عم بتجرب تحكي معي؟ مش نروح نتمشى على عالم بيوت وأدفى على حلم. سجل سعر الصرف اليوم لعيني وضع البلد. ناطر أمل تيهز. عبدو شو اتفقنا؟ قتيل المصريين. مش نروح نتمشى كلمة الحلوة ما بتكفي. عالم بيوت وأدفى. عم تحكي معي؟ ايه عم تحكي معي؟ لا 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 ما عم بحكي معك.